السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب تالتة ثانوي عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو شوية مختلف. هو بصراحة يعني هو مش فكرتي، بس انا كنت قاعدة عادي وحد من تالتة ثانوي بعتلي اسئلة. اكتشفت ان الاسئلة دي يعني بتتكرر قوي، وخصوصا انا فاكرة الفترة دي كنت بمر بنفس الدروبات كده ونفس المشاكل دي، وحاسة ان المشاكل دي ما اتكلمتش قبل كده عليها، وخصوصا في الفترة دي. فبعد ما قدمت كل النصايح وكل المشاكل اللي اتعرضت لي حلتها بالشكل اللي انا شايفاه كويس، فقلت افيدكم. واخدت الريكوردات بتاعتي سكرين فيديو، وهنزلها لكم بعد الانترودكشن دي على طول. اتمنى ان هي تفيدكم. ويمكن انا اول مره اطلب منكم كده، بس انا الفتره الاخيره لقيت ان الفيديوز بتجيب فيوز كتيره وفي ناس كتير بتستفاد، بس للاسف هم مش بيقدروا ان هم يتفاعلوا. فالفيديوهات مش بتوصل للناس اكتر. فيا ريت لو حد بيستفاد من الفيديوهات او بتعجبه يعمل لايك للفيديو عشان يظهر لاكبر عدد ممكن. ولو مهتم بالنصايح بتاعه الطلبه او عموما بيستفاد من الفيديوهات يتفضل ويعمل سبسكرايب. وبس كده، اتمنى تستفيدوا. اول مشكله هي حته الوقت اللي مش موجود. انت شايفه ان انت عندك حاجات كتير تعمليها وفيديوهات كتير تسمعيها وانت ما عندكيش وقت. اولا انت مش ما عندكيش وقت، انت ما عندكيش تركيز في الوقت. النقطة دي مهمة جدا. يعني ايه ما عنديش تركيز في الوقت؟ يعني انت ببساطة لو ركزتي مع الساعة شوية كده استنيتي دقيقة واحدة هتحسي ان الدقيقة دي خدت وقت كبير جدا لان انت مركزة معاها. لكن لو سرحتي وعملتي اي حاجة هتلاقي الدقيقة دي عدت هوا. فالفكرة لو انت عايزة تبطئي الوقت بجد اقسم بالله الموضوع ده حقيقي تركزي معاه. يعني ايه؟ طبعا يعني ما تذاكريش عشوائي. ما تقوليش انا دلوقتي هذاكر عربي وانجليزي مثلا وكيمياء النهارده وتفتحي الموضوع وتسيبيه مفتوح. والله العظيم اليوم هيخلص لا هتذاكري العربي ولا الانجليزي ولا الكيمياء. طيب امال اعمل ايه؟ تحددي ساعات معينه. يعني العربي ده درس واحد اللي هذاكره وهحل عليه، ده ما ياخدش اكتر من ساعتين، ساعه مذاكره او ساعه وربع مذاكره والباقي حل ومراجعه من على الفيديوهات مثلا يوتيوب وحل الاسئله. ده كده العربي ساعتين. ماشي، ابدا اشتغل بقى. اروح محدده دلوقتي انا هذاكر طيب اوكي انا هظبط لنفسي نص ساعه اخلص فيها نص الدرس، وبعد كده اوقف وارجع اسمع وارجع اذاكر النص التاني، وبعد كده اخد ربع ساعه الاخيره دي في مراجعه على الدرس كله. لو عملتي كده نص ساعة نص ساعة ربع ساعة بالتايمر مع الموبايل هتلاقي نفسك خلصتي الساعة وربع دي وانت خلصتي فعلا الدرس كله. بعكس لو فتحتي الموضوع وسبتيه مفتوح هتسرحي وتركزي مع ماما وتردي على فلان وتعملي كل ده هيسرق منك وقت وانت مش حاسة. انت محتاجة تركزي على الوقت اكتر. فهمتي قصدي؟ وهكذا بقى مع كل حاجة. ما تخليش اليوم يسرح منك وهو اللي يتحكم فيكي، لا انت اللي تحكمي فيه. وتبدأي ان انت ما تذاكريش عشوائي. اوعي تذاكري عشوائي الفترة الجاية. الفترة الجاية تقيلة وفعلا التراكمات هتزيد ويعني الموضوع هيبقى شوية complicated. فمش عايزاكي ان انت تبداي ان انت تبقي سايبه الوقت هو اللي ماشيكي من دلوقتي خالص. اوعي تعملي كده. انت تتحكمي في كل دقيقه بتذاكريها. اختصارا يعني الموضوع هي دي قصه الوقت اللي مش عندك. لا انت عندك وقت بس ركزي عليه. هتلاقي ان عندك وقت خلال اليوم كبير جدا كنت بتضيعيه في ان انت بتردي على ده وبتتكلمي مع دي وبتردي على المسج على الواتساب وبتردي على ماما وبتكلمي اخوكي. لو ركزتي وفي وقت المذاكره انا ما بكلمش حد انا بذاكر خلاص. فهمتي قصدي؟ اوكي، تاني مشكلة الغيرة من الناس. يعني التانية في الفترة دي أيوة بتبدأي تحسي لأن كل واحد كان بيتذاكر من أول السنة وطاحن نفسه. تبدأ تبان النتيجة طبعا. بتبدأي تشوفي إن ده شاطر، ده بيعرف يحل أسرع، ده بقى أذكى، لأن الأسئلة دي أصلا بتعلي ليفل الذكاء. اوكي، فبتحسي ان الناس كلها مثلا او اغلب الناس انتوا حلوين يا جماعه، امال انا ليه مثلا ضعيفه في الحته دي؟ ليه انا كذا؟ بتبداي تغيري شويه. اوكي، ده طبيعي ولا مش طبيعي؟ طبيعي جدا لان احنا بشر وطبيعي نغير من بعض. يعني طبيعي يكون في تنافس. مستحيل تلاقي حد بيحب الخير لكل الناس لدرجه ان هم يبقوا اعلى منه. مستحيل حتى مهما كان الشخص ده قد ايه طيب. لا بس هو الفكره في ايه؟ في فكره ما بين الحقد والغيره. الحقد ده ان انا مش عايزاه يبقى شاطر لشخص ولذاته. فاهمه؟ دي حاجه وحشه طبعا لان انت لا هتجيلك يعني عمرك ما ربنا هياخد منه ويديك عشان انت يعني مثلا كده يعني لا. طب امال ازاي احولها حاجه ايجابيه؟ تحاولي تخليها حاجه تنافسيه شريفه زي ما انا كنت بحاول اعمل. والحمد لله يعني ان انا حتى بعد ما خلصنا
أنا دلوقتي بشوف صحابي اللي كنا بننافس بعض بشكل يعني جامد جدا، دلوقتي صحاب وحبايب والدنيا جميلة. ليه؟ لأن احنا عمر ما حد فينا حقد على التاني. طيب برضو أعمل إيه؟ يعني أنا دلوقتي أعمل إيه؟ استفدت إيه من كلامك؟ هقولك بدل ما تقولي مثلا انها ازاي هي اللي جاوبت على السؤال، وازاي المستر يخليها ما يردش وهي اللي بترد عليا، هو انا يعني قليله، هي مثلا شاطره قوي، هي كذا هي كذا، لا خديها عامل طب هي عملت ايه عشان تبقى كده. الله، طب اركز بقى في الحصه هي بتعمل ايه مثلا. يعني دي بتكتب النوتس ورا المستر بشكل منظم وجميل وبتروح تذاكرها. دي عمرها مثلا ما اجلت حصه او غابت حصه. دي ما بتجيش وهي مثلا غير حل الواجب كله، وعلى الاقل على الاقل واخد ربع ساعه من وقتها بتشوف ايه الجديد اللي احنا هناخدوه، بتبص عليه بص زي ما هي عملت في القصه. تبداي تستفادي من الحاجات دي وتبداي انت تطبقيها. طب ما انا ما عنديش وقت، لا خلاص ظبطت لك نقطه الوقت دي، انت عندك وقت. اوكي، هي فكره، بس هو في ناس بتقدر تتحكم، في ناس بتسيب الموضوع عشوائي لان هي مش قادره تتحمل الاسترس والاجواء بتاعه المذاكره لفترات طويله. هي ناس ضعيفه، فاهمه؟ يعني هي قدرات بقى. في شخص لا قادر يتحمل. عارفه انت لو طبقتي الطريقه دي بس استمريتي 6 7 ساعات في اليوم متواصل بالوقت اللي بقول عليه، هتقولي طب وايه 6 7 ساعات من اليوم ده؟ كده اليوم ضاع. لا، انت لو صحيتي من الساعه 6 الصبح 6 7 ساعات دول هتمسك واحدة الظهر خلصتي. واحدة الظهر ده تنزلي الشغل، عندك دروس ايه تنزليها يا حبيبتي؟ انت خلاص، انت خلصتي مذاكرتك في وقت مركز جدا، مفيش حد بيكلمك، الناس الصبح بتبقى نايمة، اخواتك في المدرسة، الكلام ده كله. فانت الموضوع بالنسبة لك هيكون والله بجد بجد جامد جدا، انت بس محتاجة تركزي اكتر. اوكي، طب ماشي، ايه تاني اعمله في حتة الغيرة دي غير ان انا اشوف اللي قدامي اللي انا شايفاه كويس ده بيعمل ايه؟ الاول قبل ما ابص للي قدامي لازم ابص لنفسي، هو انا اصلا بعمل اللي عليا ولا لا؟ وانا باجي الدرس مذاكره الكلمات كويس، محله على الجرامر كويس، مراجعه الجرامر من الورق بشكل كويس ومسمعاه لنفسي وفاهمه الجرامر بكل تفاصيله. هو انا مثلا قبل ما اجي الدرس مراجعه النوتس القديمه. لو ركزتي على الحاجات دي هتلاقي 100% حاجه ناقصه وهي اللي مخلياكي مش نفس مستواها، صح ولا لا؟ وحتى لو بتعملي كل الحاجات دي فممكن تكون الكفاءه بتاعتك مش زي مثلا كفاءه الناس التانية، فمحتاجه تعلي الكفاءه. ايوه، اعمل ايه يعني؟ لا، ركزي وانت بتحفظي الكلمات اكتر، ما تخليش كلمه تهرب منك. ركزي في الجرامر اكتر، ما تخليش معلومه تفوت غير وانت فاهماها. لو فرقت حاجات مش فاهماها مستر موجود، ربنا يخليه لنا، نروح نساله ونتاكد ونغلس عليه ونرخم عليه لحد ما يفهمنا كويس. والناس دي متعاونه يعني، خصوصا مع ثالثه ثانوي. تمام، لما تبصي لنفسك وتبصي ليها وتبصي ايه الحاجات، طب انا دلوقتي عمال بعمل كل الهام، كل اللي انت بتقولي انا بعمله، هي بقى زياده عني في ايه؟ تبداي تستفادي منها. فهمتي امتى تستفادي منها؟ لكن اوعي تحولي الموضوع لعداوه شخصيه او كره، لان في كل ماده هتلاقي كام واحد شاطرين والكلام ده كله. طيب دي مشكله تانية. طيب خلينا ناخد مشكله ثالثه، هي حته هنام واصحى الفجر. بصي مبدئيا حته هنام واصحى الفجر دي ده نوع من انواع الهروب. يعني ايه هروب؟ يعني انت بيبقى معروكي مثلا حاجات معينه عارفه انها تقيله وصعبه، وانت جوه منك احساس بالكسل شويه، خايفه تبدايها، وفي نفس الوقت حاسه ان انت لو بداتيها في نوع من انواع الهروب، فاهمه؟ فانت كل اللي محتاجه ان انت تواجهي. يعني مثلا لو انت فعلا حسيتي ان انت مقفوله وخلاص هنام واصحى الفجر، لا ابداي تقولي طب بصي ايه ابسط حاجه مثلا، ابداي بالحاجات السهله هتلاقيها بتشجعك ان انت تكملي. طب بصي بس انا في درس مذاكراه كويس قوي وفي اسئله انا عارفه بتتحل ازاي، فانا هاخد الكتاب احلها. تمام، ابداي بحاجات بسيطه تحفزك. طالما انت عارفه انك بتذاكري حاجات صعبه شويه مثلا فيزياء وكيمياء مثلا وحاجات تقيله، لا خدي ابسط حاجه قولي انا هبدا بيها. خلاص انا اصلا هسمع فيديو على اليوتيوب كده شرح حاجه بس وبعد كده هنام. يعني اضحكي على عقلك بمعنى اصح. لما تبداي بحاجات كده ايه بسيطه هتلاقي نفسك اتشجعتي وعايزه تكملي، لان انت اوريدي خلصتي تاسك من التاسكات بتاعتك، فهتلاقي نفسك عايزه تكملي ومش عايزه ان انت تتاجلي او تنامي وتصحي الفجر او الكلام ده كله. تمام. طيب حته عايز برضه اتكلم في نقطه ثانيه، انام واصحى الفجر دي انت بتصحي الساعه 10. ليه بتصحي 10؟ مش عشان حاجه، بس عشان انت زي ما قلت لك في حاله هروب، انت مش عايزه تصحي اصلا. فانت حتى لما بيجي لك وقت ان انت خلاص تصحي، لا انت تلقائيا بترفضي. بيبقى على فكره الموضوع لا ارادي، انا بيحصل معايا كده حاليا في الكليه كمان، بتبقى في مواد صعبه انا مش قادره اقوم، انا مش عايزه اصلا اقوم، فاهمه؟ فالعقل تلقائيا بيرفض فكره ان هو يفوق اصلا. فلا ابدأي زي ما قلت لك، ابدأي بحاجات بسيطه كده تحفزك ان انت تكملي. انت طيب تنامي وتصحي الفجر لو انت حاسه فعلا ان الحاجات اللي عليكي لا بسيطه وسهله وان انا دلوقتي بس مش مركزه. يعني انا مثلا انا من نوع الناس اللي لو سهرت تمام قوي ما بركزش بصراحه. يعني بعد 10 انا اي معلومه باخدها بعد 10 ما بتخشش دماغي، فانا بنام. بس انا مش بنام هروب لان الموضوع بيفرق، انا بنام عشان خاطر اصحى.
يعني انا مش نايم عشان اهرب، لا انا بنام عشان اصحى بسرعه عشان انجز حاجات وانا مركزه اكتر، لان طبعا الوقت بتاع الصبح ده زي ما قلت لك قبل كده هو بيبقى جامد جدا الصراحه. طيب دي مشكله تالته، بتقولي لي انا مش عارفه انا مستوايا كويس ولا لا، انا مش عارفه انا شاطره ولا لا. مبدئيا ما تعتمديش على درجات الدروس انها تقول لك انت شاطره او لا. الجمله دي اقسم بالله انا عايزه ابروزها لكم كده. درجات الدروس ملهاش اي علامه ولا اي علاقه بالدرجات بجد النهائيه. طب امال اعرف اقيم نفسي ازاي؟ بكل بساطه يا جماعه افتحوا الكتاب الخارجي، اظبطوا وقت محدد واقعدوا حلوا. حليتي كله صح انت شاطره، ما حليتيش كله صح يبقى انت عندك تقصير، وهكذا وهكذا وهكذا. محدش هيعرف يقيمك غير نفسك. طب اقيم نفسي ازاي؟ مثلا انت ذاكرتي الباب الاول جيولوجيا، شايفه ان انت فيه، طب خلاص البنت جامده جدا مفيش زيها، هاتي كتاب ما حلتيش فيه قبل كده خالص. اجيبه منين؟ قلت لك قبل كده الموضوع ده من على النت او من على اليوتيوب او حد حل او الكلام ده كله، تمام؟ او PDF هاتيه واقعدي حلي مثلا على الباب الاول كله 50 سؤال مثلا في وقت محدد ان هو مثلا في ساعه. خلاص اقفلي التايمر واقفلي البتاع وهاتي اجابته وصححي لنفسك. تمام انت شاطره، مش تمام شوفي ايه الحاجات الاخطاء وتعلمي منها. طب ده باب، ده كده انت عايزه تقيمي نفسك، قيمي نفسك في كل الابواب في كل المواعيد حسب بقى انت عايزه تقيمي نفسك. هنا تعرفي انت شاطره ولا لا. خلاص لان المدرس بيبقى جايب الموضوع، ساعات بيبقى في مدرسين بتحب تصعب قوي الامور تحسسك ان انت فاشله، وفي مدرسين بتحب تسهل قوي الامور تحسسك ان انت توب. فالموضوع بيبقى رخم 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 وما بتفهميش في الاخر. فعشان كده بقول لك محدش هيعرف يقيمك غير نفسك. اهم حاجه حلي من كتاب ما كنتيش متعوده ان انت تحلي عليه، لان الكتب اللي هتبقي انت حله فيها كتير هتلاقي ان الافكار بتتكرر وده مش هيفيدك. انت الامتحان اصلا معتمد على الفكره الجديده، فانت لما تذاكري تحلي من كتاب تاني قصدي هتجيلك افكار جديده وهتستفيدي على فكره قوي قوي يعني. طيب هل الفترة اللي جاية صعبة؟ الفترة اللي جاية كذا. مبدئيا دلوقتي احنا في شهر 1/12، اوكي احنا في شهر 12، امتحاناتكم ان شاء الله تكون في 6. انت قدام منك 6 شهور، ال6 شهور دول انا مش عايزة اصدمك، بس انت بتتكلمي في الجلفانو وداخلين على الباب الثالث، يعني تقريبا في نص المناهج في كل المواد، تمام؟ في نص المناهج. في ال6 شهور الجايين دول انتوا هتخلصوا المناهج كلها، هتراجعوا، هتحلوا، هتتفحتوا، هيطلع عينيكم، ومش بهزر بجد الموضوع ده بجد. فانت ما ينفعش تخشي الفتره الجايه وانت عليكي اي حاجه متراكمه، لازم تركزي قوي مع الوقت عشان خاطر تقدري تخلصي كل الحاجات اللي عليكي، تمام؟ ما ينفعش خالص ان انت تخشي الفتره الجايه دي وانت مش تمام في كل الابواب وكل المواد. لازم تبقي بيرفكت في كل قدر الامكان. طب ايه قدر الامكان؟ يعني اموت نفسي او موتي نفسك. الفتره دي مش كلام والله، بس الفترة دي بتحدد حاجات كتير قوي. الفترة دي هي اللي بتفرق ما بين طالب في الآخر مرتاح وطالب في الآخر تعبان لسه مش عارف يخلص المنهج، ولسه الباب التاني وقع منه والباب التالت وقع منه وهو أصلا خلصوا المنهج وبيحلوا. فالموضوع بيبقى بجد هو ده اللي بيفرق ما بين الطالب اللي مرتاح واللي مش مرتاح. مش هقولك الشاطر والبليد لأن الموضوع ده قدرات أصلا، تمام؟ في ناس تقدر تلم، دول ربنا يقويهم حبايبي، دول في الآخر بيموتوا نصهم ما بيناموش أصلا. فمالكيش دعوه بيهم، احنا بنريح نفسنا، احنا بنتعب دلوقتي عشان نرتاح في الاخر، مش بنريح دلوقتي عشان نتعب في الاخر ونموت نفسنا. فاهم قصدي؟ والفترة اللي جاية أصلا هتظهر حاجات جديدة أنت ما كنتش عاملة حسابها خالص، غير بقى إن أنت تروحي الدرس وتذاكري وتحلي الواجب. الموضوع هيكبر منك قوي قوي يعني. طيب قلت لي برضو مشكلة تانية، حتة الإرادة اللي بيخليكي تصحي وتقومي وتعملي وانتي مثلا حاسة ان انتي مكسلة ومش قادرة وفي ناس أشطر منك. الإحساس بالهزيمة ده وحش قوي، بس انتي كل اللي عليكي لازم تفتكري دايما ان انتي 3 نقط بصراحة، 3 نقط. أول نقطة بتفتكري حلمك اللي انتي بتتعبي عشانه، هو انتي بتتعبي ليه؟ وانتي هنا ليه أصلا؟ هل انت هنا عشان تخشي ثانوية عامة تجيبي مجموع بسيط وتخشي أي كلية والدنيا تبقى في اللذيذ، ولا انت بتخشي عشان تعملي حاجة؟ بتخشي عشان تثبتي لنفسك حاجة، تثبتي لأهلك إن هم كانوا يعني انت كنتي قد المسؤولية، داخلة كده تقضي وقت لطيف بتهاف فن يعني، ولا داخل تثبت لحد مثلا في يوم حبطك بكلمة أو حاجة تضايقك، داخل عشان تثبت له إن هو كان غلطان وإن أنت كنت قدها وزيادة، وهكذا وهكذا وهكذا. فهمتي قصدي؟ فأنا لما كنت بصراحة بفتكر الناس اللي بتفضل تقول لي إن لا الموضوع تقيل عليكي وإن أنت مستواكي كدماغك يعني مش حلوة وما بتفهميش بسهولة وأنت حفيظة، والناس اللي كانت بتقول لي أصلا خشي أدبي، تمام؟ بفتكر الناس دي، ده بيشجعني أكتر. بفتكر البنات صحابي اللي أشطر مني بكتير
في الدروس، تمام، ده بيخليني احس ان انا عايزه ابقى اشطر منهم واثبت لهم ان انا اللي اشطر وهكذا. دي كانت من ضمن الصراحه الحاجات. احساس تاني برضو الصراحه ان انا مش عايزه ابقى انسانه عاديه اخش اي كليه خلاص، لا، انا في حياه معينه رسمها في دماغي ان انا ابقى دكتوره، يبقى عندي العربيه بتاعتي بقى، انزل من البيت كده الدكتوره راحت، فاهمه، اروح كده العياده بتاعتي، برستيج. في حياه تانية انا عايزاها غير الحياه اللي كل الناس ماشيه فيها. مش حاسه ان ده طريقي، وان في الاخر في سنه اخلص ثانويه عامه بقى واتخطب وبتاع واخلص الكليه واتجوز وخلاص كده القصه خلصت. ايه ده يا جماعه يعني؟ مش هو ده كان دماغي، فاهمه. فده اللي كان بيخليني برضو ان انا اشتغل في اتجاهات تانية، ان انا مش عايزه ابقى نسخه متكرره، فهمتي. واخر حاجه خالص بقى الصراحه ان انا دايما كنت بفتكر ان عمري ما هتعب وربنا مش هيديني على قد تعبي. فكنت دايما بقول له يعني بص يا رب انا بتعب اهو، ومثلا تبقى الدروس الساعه 7 الصبح في التلج وانزل اقول له بص يا رب انا قد المسؤوليه اهو. وكان المنبه يرن الساعه 5 الفجر والجو تلج وقاعده على السرير متدفيه ومش عايزه اقوم، واقوم لا اللي هو لا عشان خاطر ربنا يبقى شاهد، فاهمه. بس هي دي الحاجات اللي هتلاقيها بتحركك يعني. بس تقريبا كده انا قلت لك كل الحاجات اللي انت يعني ذكرتيها في الريكورد. اتمنى اكون فدتك.